3 مدارس بنات، دخان، نيران، وصراخ من وراء قضبان حديد. جن يدعون ملكية مدرسة، ومعلمات ضحوا بأرواحهم عشان البنات. قصص حقيقية صارت هنا في السعودية. حياكم الله. قبل نبدأ أتمنى دعمنا بالاشتراك في القناة ومتابعة قصصنا كل اثنين وخميس. تقول صاحبة القصة: أنا واحدة من معلمات مدرسة براعم الوطن، واليوم اللي بحكي لكم ما راح أنساه طول عمري. كان صباح يوم الأحد 25 سبتمبر 2011. الجو حر بس في نسمة هوا خفيفة والسما صافية، وما كان يبين أبداً إن اليوم بيكون مختلف عن باقي الأيام. جيت بدري للمدرسة كالعادة والساعة كانت 6:30. فتحت باب المدرسة ودخلت، وصوت الحارس وهو يسلم والطالبات يدخلون واحدة واحدة لابسين مرايلهم وشايلين شنطهم الصغيرة. زميلتي ريم كانت واقفة في الممر تمسك أوراق الحصة الأولى. سلمت عليها وابتسمت لي وقالت: يومك سعيد إن شاء الله، هالدفعة مجننتني من أول الأسبوع. ضحكت وقلت: هدي أعصابك، يلا هانت، باقي يومين ونخلص المنهج. وزميلتي سوزان كانت في غرفة المعلمات تسوي قهوة، أما غدير كانت فوق في الدور الثاني تراجع مع الطالبات جدول النشاط الصباحي. بدأ الطابور الصباحي والشمس بدأت تطلع أكثر، وصوت النشيد يملى المكان. كل شيء كان طبيعي. البنات بعد الطابور طلعوا لفصولهم، وأنا توجهت لفصلي في الدور الأول. جلست أشرح الدرس والبنات متفاعلات، البعض يكتب والبعض يرسم ويلون، وأنا كنت أشوف الساعة كم وأفكر في بريك الفسحة اللي باقي له نص ساعة، وأتخيل قهوتي مع المعلمات. لكن فجأة شميت ريحة غريبة، ريحة دخان خفيف. بالبداية قلت يمكن واحدة من المعلمات سخنت أكلها في الميكروويف واحترق شوي، لكن ثواني وصارت الريحة أقوى، وبديت أشوف ذرات دخان خفيفة جاية من نهاية الممر. طلعت من الفصل ولقيت زميلتي ريم جاية تركض من الجهة الثانية، وعيونها كلها خوف وتصارخ وتقول: في دخان في غرفة الكهرباء، تعالي معاي نشوف. مشيت معاها وكل خطوة والريحة تزيد، والدخان يطلع من تحت باب الغرفة الصغيرة اللي جنب الدرج. كان واضح إن الوضع مو بسيط. ريم دقت باب الإدارة بسرعة وصارت تصرخ وتقول: بلغوا الدفاع المدني في حريق. هنا بدأ صباحنا الهادي يتحول لكابوس. ريم كانت تدق على باب الإدارة بعصبية، وأنا كنت واقفة أحاول أفتح غرفة الكهرباء، لكن الحرارة كانت طالعة منه بقوة، وصوت طقطقة سلك محترق بدأ يطلع واضح. مديرة المدرسة فتحت الباب أول ما شمت الريحة، وقالت: اتصلوا بالدفاع المدني فوراً. مسكت جوالها وبدأت تتصل، وأنا وريم نركض باتجاه الفصول نصرخ: يلا يا بنات اطلعوا من الفصول بسرعة. المشكلة إن الدخان بدأ ينتشر بسرعة، وخصوصاً في الدور الأرضي، وكنا نحاول نوجه البنات على باب الخروج، لكن كثير منهم كانوا خايفين ويبكون يسألون عن صديقاتهم. طلعت للدور الثاني أشوف الوضع هناك، وهنا حسيت بالكارثة الحقيقية. الدخان بدأ يدخل الفصول، والبنات الصغار ما يعرفون يتصرفون، بعضهم يتخبى تحت الطاولات، وبعضهم تمسكوا ببعض ويصرخون. ناديت بصوت عالي: لا تجلسون، تعالوا معي، امسكوا بيدي وغطوا خشومكم بملابسكم. بدينا نمشي على طول باتجاه الدرج، لكن لما وصلنا كان الدرج مليان دخان أسود كثيف، وصوت فرقعة نار بدأت تطلع من تحت. البنات بدأوا يتراجعون بخوف، وأنا قلبي يطيح من مكانه إن الدرج بدأ ينسد وكيف نطلعه. رجعت بسرعة لغرفة المعلمات، ولقيت سوزان تحاول تفتح شباك كبير يطل على حوش المدرسة، وتصرخ على الحارس: هات أي سلم خلنا نطلع البنات من هنا. الدخان بدأ يخنقنا، وصوت الكحة صارت أعلى من أي شيء ثاني. في لحظات سمعنا صوت الانفجار الأول، بعدها كل شيء صار أسرع وأصعب وأخطر. كنت واقفة عند الشباك مع سوزان نحاول نفتح قد ما نقدر. البنات بدوا يتجمعون حولنا، عيونهم مليانة دموع وشعورهم ملتصقة بوجوههم من العرق والدخان. وسوزان تصرخ على الحارس: جيب السلم بسرعة قبل ما ينقطع النفس. لكن الحارس الله يجزاه خير كان مرتبك رايح جاي ما يدري من وين يبدأ. في اللحظة هذه شفت ريم ماسكة 3 بنات صغار تحاول تطمنهم: لا تبكون، أنا معاكم، يلا نمسك يد بعض ونمشي. كانت تمشي من حنية
تحاول تتفادى الدخان اللي صار مثل الغيمة السوداء داخل الممر. الدور الثاني كان أسوأ من الأول. النار بدأت توصل للأسلاك في السقف، وكل شوي نسمع طقطقة قوية وصوت البلاستيك وهو يذوب. حاولت أرجع مع ريم للممر حتى نطلع دفعة ثانية من البنات، لكن الحرارة كانت مثل جدار من نار يصدنا. رجعنا بسرعة للشباك وبدأنا نرفع البنات واحدة واحدة، نساعدهم ينزلون على سلم معدني جابوه رجال من الحي قبل ما يوصل الدفاع المدني. البنات اللي كانوا فوق السلم كانوا خايفات، بعضهم كان يبكي بصمت وبعضهم يصرخ بأسماء صديقاتهم، وكانت واحدة تمسك بطرف ثوبي وهي تقول أبلة، نورة جوا، نورة ما طلعت. قلبي انكسر لكن ما قدرت أرد عليها، وما كنت أعرف إذا نورة طلعت أو لا. أخيراً سمعنا صوت الصفارات، كأنها رسالة من السماء تقول اصبروا جاكم الفرج. لكن الدخان صار كثيف جداً، حتى رجال الدفاع المدني كانوا يركضون ويلبسون كمامات وأجهزة تنفس قبل ما يدخلوا. في لحظة سمعت ريم تصرخ باسمي، التفت ولقيت واحدة من البنات فقدت وعيها عند الباب. ركضت أنا وريم نسحبها، وكنا نحس كل نفس ناخذه ممكن يكون آخر الأنفاس إذا ما خرجنا بسرعة. أول ما دخل الدفاع المدني حسيت إن الحمل الثقيل اللي على صدري بدأ ينزاح شوي. رجال لابسين أسود وأقنعة وماسكين خراطيم الموية يرشون على النيران اللي كانت تلتهم الستاير والمكاتب. واحد من الضباط شافنا عند الشباك وقال بصوت عالي ابعدوا عن المكان، بنسوي فتحات تهوية. بدأوا يكسرون زجاج الشبابيك الكبيرة والهواء دخل فجأة. في الممر اللي على يميننا كان رجال الدفاع المدني يسحبون بنات صغار، بعضهم يصرخ وبعضهم ما يتحرك. كان المشهد مؤلم. واحدة من المعلمات ركضت باتجاه طالبة كانت مرمية على الأرض، تمسك يدها وتقول قومي يا بنتي الله يخليك افتحي عيونك. لكن رجال الإنقاذ أخذوا البنت وحطوها في النقالة وغطوا وجهها. قلبي ارتجف وقتها، ما كنت أعرف إذا هي حية أو ميتة. ريم كانت جنبي شعرها كله مليان رماد ووجهها أسود من الدخان، لكنها ما وقفت لحظة، كانت تساعد البنات ترفع هذه وتسند هذه وتمسح دمعة ذيك كأنها تحاول تنقذ عيالها. بعد دقائق طويلة كأنها ساعات أعلن الضابط إن الطابق الثاني فاضي، لكن الطابق الأول في مناطق ما قدروا يوصلون لها. وكنا واقفين برا المدرسة نشوف رجال الإطفاء يرشون الموية بكميات هائلة، والمكان صار مثل الضباب الكثيف. والبنات كانوا مجتمعين في زاوية ويحضنون بعضهم، وبعضهم يسألون وين فلانة، شفتوا فلانة. واحدة من الطالبات جات تركض علي وتقول أبلة، أختي كانت في الدور الثاني، ما شفتوها؟ ما قدرت أجاوب، كان في داخلي خوف إني أقول كلمة تكسر قلبها. مع غروب الشمس بدأوا يطلعون آخر الحالات، بعضهم على كراسي متحركة وبعضهم على نقالات. المدرسة كان فيها أكثر من 600 طالبة ومعلمة. اللي ماتوا 3 معلمات، ريم وغدير وفاطمة الله يرحمهم، ضحوا بأنفسهم من أجل إنقاذ الطالبات. والإصابات حوالي 60 ما بين اختناق وكسور وحروق. وصلت طائرات الإخلاء الطبي ونقلوا الحالات إلى مستشفى الملك عبد العزيز ومستشفيات أخرى. وبعد ما هدأ الحريق كان الليل نازل على جدة، لكن المكان كان باقي مضاء بأنوار سيارات الإسعاف والدفاع المدني. الهواء مليان ريحة حريق، ريحة ما أنساها لو عشت 100 سنة. جلسنا احنا المعلمات على الرصيف المقابل للمدرسة، كل واحدة منا تحضن طالبة أو تمسك يدها. البنات كانوا مرعوبات، بعضهم يرتجفون من البرد والخوف، وبعضهم ساكتين وكأن الصدمة جمدت مشاعرهم. جتني واحدة من الأمهات كانت تدور على بنتها بين المصابات. أول ما شافتنا صرخت باسم الطالبة، والبنت قامت تجري لأمها، حضنتها وضمتها بقوة. هذا المشهد خلاني أبكي بصوت عالي لأول مرة من بداية اليوم. لكن مو كل القصص انتهت بالحضن هذا، في أسماء ما نادوا عليها وفي وجوه غابت للأبد. التحقيقات أثبتت إن سبب الحريق قيام 5 بنات عمداً بإحراق أوراق بالقرب من حساس الحرائق، لأنهم كانوا يلعبون يبغون جلس الإنذار يشتغل. وكمان تأخير الاتصال بالدفاع المدني خلى الحريق يكبر وينتشر. بعد أيام وأنا جالسة في البيت ما قدرت أنام، كل ما غمض عيني أشوف الدخان وأسمع صياح البنات وأحس بحرارة النار. الخبر كان في كل مكان، في الجرايد، في التلفزيون، في المجالس.
الكل يتكلم عن حريق مدرسة براعم الوطن وكيف بدأ، وعن قصص الإنقاذ، وعن الشجاعة اللي شافوها من الدفاع المدني والمعلمات وبعض الطالبات اللي ساعدوا زميلاتهم. مرت السنين، لكن بالنسبة لي المشهد باقي جديد، كأني أعيشه كل يوم. اللي صار ما كان مجرد حادث، كان جرح في قلب جدة وذكرى محفورة في قلوبنا. قصتنا الأولى انتهت، أتمنى أنها عجبتكم. تابعوا معنا القصة الثانية بعد قليل. في عام 2015 وفي قرية الشلايل اللي تبعد 70 كيلومتر جنوب المدينة المنورة، تقول صاحبة القصة: اسمي هدى، متقاعدة بعد خدمة 25 سنة في وزارة التعليم. وقتها كنت أعمل في إدارة التعليم بالمدينة المنورة بقسم التوجيه والإرشاد الأسري، ويتبع للإدارة جميع المحافظات والقرى التابعة للمدينة المنورة، ومنها قرية الشلايل، وهي إحدى الهجر الجميلة المشهورة بشلالاتها وطبيعتها الساحرة. في جبال قرية الشلايل توجد العديد من الكهوف الجميلة والمرعبة في نفس الوقت. وفي أشهر الصيف تنتشر ثعابين سوداء كبيرة الحجم بالقرب من أماكن تجمعات المياه. في الأساطير الشعبية قصص تروى عن تسلط الجن وسيطرتهم على أماكن مختلفة في القرية، ومتعارف بين أهل القرية إن هناك كنز من الذهب أسفل الشلال الكبير، ولكن كل من يقرب من هذا المكان تبتلع دوامة كبيرة ومستحيل إنقاذه. في قرية الشلايل مدرسة للبنات ابتدائية ومتوسطة، وهذه المدرسة مبنى مستأجر وليس حكومي. المدرسة بدأت تنتشر فيها أخبار عن تسلط الجن عليها، ووردت بلاغات كثيرة، وجات استفسارات من مديرة المدرسة وبعض المعلمات يسألون كيف نتعامل مع البنات اللي كل يوم تزيد شكاويهم. تقول واحدة من البنات إنها يوم من الأيام شافت رجل كبير في السن لابس ملابس زرقاء بالكامل وجالس وسط حوش المدرسة، وراحت البنت لزميلاتها، وفعلا 3 بنات قالوا إنهم شافوا الشايب وكلهم وصفوه بنفس الوصف. المديرة رفعت لنا الموضوع وذكرت إنه في الأيام الأخيرة بدأت تكثر البلاغات، وإن حالات الصرع والتشنج زادت ووصلت إلى 9 حالات. الصراحة إحنا في البداية ما كنا نعطي الموضوع اهتمام كبير، واعتبرناها إشاعات عادية مثل اللي تنتشر بين الطالبات كل فترة، وكنا نخاطب المدرسة بضرورة تهدئة الطالبات ونفهمهم إن اللي يصير تخيلات لا أساس لها من الصحة. ولكن المديرة كانت تطالب بالتدخل الفوري قبل تكبر المشكلة. وفي يوم من الأيام جانا حارس المدرسة العم بندر، وقال إنه يبغى مقابلة الوزير شخصياً لأن الموضوع مهم جداً. سمحت له بالدخول للمكتب، وكان العم بندر متوتر وعنده أشياء كثيرة يبغى يقولها. قال: أنا كنت أسمع من الناس ومن الطالبات، لكن اليوم أنا شفت بنفسي. قلت له: إيش شفت يا عم؟ قال: عامل النظافة الهندي جاني يركض ويلهث ويقول: بابا بابا تعال شوف، في أولاد يلعبون كورة جوا المدرسة. وقتها كانت الساعة 6 الصباح والمعلمات والبنات باقي ما وصلوا. رحت مع عامل النظافة إلى داخل المدرسة، وفعلا شفت 5 أولاد لابسين طقم واحد لونه أحمر، وأشكالهم كلهم زي بعض كأنهم توائم، يلعبون ب4 كرات قدم لونها أسود. حاولت أكلمهم لكن من الصدمة ما قدرت، قعدت بس أطالع فيهم إلين جاء الشايب العجوز صاحب الملابس الزرقاء اللي كل بنات المدرسة قالوا إنهم شافوه أكثر من مرة. الشايب جمع الأولاد كلهم في طابور واحد وخلاهم يسوون تمارين رياضية، وبعدها قال كلام غير مفهوم كأنها أغنية أو نشيد وطني. بعدها مشوا وراء بعض إلين دخلوا واحد من الفصول. يقول العم بندر: أنا أخذت جوالي عشان أصورهم، لكن كل ما أضغط على بدء تسجيل الفيديو يطفى الجوال. العامل الهندي قال إنه يعرف شخص هندي اسمه سارش يقدر يكلم الجن، وكان يشتغل في مدرسة قريبة. اتصلنا عليه وجانا على طول وبلغناه باللي صار. سارش قال: بابا هذا الشلايل كله مكان مال جن، شلايل في ذهب كثير موجود. العم بندر يقول: إحنا نسمع دايم هذه القصص من أجدادنا وجداتنا، إن الجن يحرسون مناجم الذهب تحت الشلالات. المهم العم بندر قال لسارش اللي صار في المدرسة، وطلب منه يتكلم معاهم إذا يقدروا يشوف إيش عندهم. سارش ماش باتجاه الفصل الفاضي اللي دخلوا فيه الجن، ودخل الفصل وقفل الباب وراه. جلس يمكن 5 دقايق، وبعدها بدينا نسمع صوت ناس يتكلمون مع بعض، والصوت بدأ يرتفع. سألت عامل النظافة: أنت تفهم إيش يقولون؟ قال: لا، هذا كلامه هندي. شوي طلع سارش من الفصل وجانه في حالة غريب، وعيونه بارزة كأنها بتطلع من رأسه.
قال هذه العمارة اللي فيها المدرسة حقت مين؟ قلت هذه حقت شيخ قبيلة بس متوفي من زمان، وأولاده أجروا العمارة لوزارة التعليم. سرج قال الجن يقولون إنهم اشتروا هذه المدرسة منه ب10 كيلو ذهب صافي عيار 24، وإنها ملك لهم وهي مدرسة أولاد للجن، ومعاهم عقد المبايعة، ولازم تطلعون من المدرسة وتشوفون مكان ثاني أو تحاربون الجن إلين تطردونهم. العم بندر يقول انتظرت لين جت المديرة وبلغتها باللي صار، وما خلتني أكمل كلامي، قالت خلاص أنا بتصرف. قلت للعم بندر خلاص إحنا استلمنا الشكوى منك رسمي وراح نحل المشكلة إن شاء الله. العم بندر قال الموضوع لازم يوصل إلى وزير التعليم ولازم تتدخلون بسرعة قبل يصير شيء للبنات. اتصلت وقتها بمديرة المدرسة وقلت لها قصة الحارس العم بندر. المديرة قالت إن عندها بلاغات كثيرة وإن الطالبات نصهم ما حضروا اليوم، وإن أولياء الأمور بدوا يجتمعون كل يوم عند المدرسة يبغون يعرفون إيش صار. في اليوم الثاني حضر للوزارة 3 أمهات مع بناتهم لتقديم الشكوى وطلب المساعدة. تقول أحد الطالبات في الصف الأول متوسط إنها راحت لدورة المياه وسمعت صوت موية مفتوحة في الحمام، وإنها دخلت عشان تقفلها، ولما دخلت فاجأت بيد تمسكها وتسحبها داخل الحمام، وقامت صرخت بأعلى صوت حتى جو المعلمات وأنقذوها. والبنت الثانية تقول إنها كانت تاكل فسحتها وجلست بجنبها بنت غريبة أول مرة تشوفها، وطلبت منها الساندويتش اللي في يدها وعطتها البنت الغريبة. قامت وخطفته بقوة وراحت تجري ونطت من فوق سور المدرسة. البنت الثالثة قالت إنها كل يوم تشوف الرجل العجوز اللي لابس أزرق وإنه يتمشى في حوش المدرسة. إحنا في وزارة التعليم وقتها ما كان عندنا شيء مشغلنا إلا مدرسة الشلايل اللي فجأة كثرت البلاغات عنها، وكنا متأكدين إن كثير من الشكاوي هي هلاوس جماعية، لكن للأسف كان لازم نتعامل معها بجدية. تشكلت لجنة خاصة من قسم التوعية والإرشاد الأسري، وتم توجيهنا بالذهاب للمدرسة والجلوس مع الطالبات والسماع منهم ثم تهدئتهم وتوعيتهم بخطر الإشاعات وعدم نشرها والتسبب في الذعر والخوف بين الطالبات. وجاءنا اتصال من فرع هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر يطلبون الإذن بزيارة المدرسة بعد نهاية الدوام لقراءة القرآن استجابة لطلب أكثر من 45 ولي أمر للطالبات. تمت الموافقة على طلب الهيئة وطلبنا منهم يزودون بتقرير بعد انتهاء مهمتهم. الهيئة لما راحوا المدرسة خلوا شيخ يقرأ قرآن في الفصول وفي كل مكان بالمدرسة، لكن الشيخ بعد 5 دقائق جاء صداع شديد وما قدر يكمل. هنا بدأت الأمور تكبر، والناس شافوا بعيونهم الشيخ وهو طالع من المدرسة وسيارة الإسعاف اللي أخذته للمستشفى. الهيئة أرسلت تقرير للوزارة أفادت بأنه تم قراءة القرآن داخل المدرسة والرقية الشرعية، وأيضاً تم تزويد المدرسة بنسخ من القرآن الكريم، وأوصوا باستمرار القراءة والتحصين بالأذكار الشرعية. في اليوم الثاني مباشرة انتشر هاشتاغ في تويتر اسمه نريد حلاً لمدرسة الشلايل، يطالبون فيه الأهالي بسرعة التدخل من الوزارة. الهاشتاغ انتشر بشكل كبير وما زال موجود حتى يومنا هذا. الغريب إنه في ناس كانوا يسخرون من الحادثة ويقولون كل خرافات وكذب، وكان الرد عليهم حسبي الله ونعم الوكيل. مع الأيام بدأ الغياب يزيد يوم بعد يوم إلين صار الغياب جماعي للطالبات، وما صار يحضر إلا المديرة والمعلمات. حتى المعلمات دخل الخوف بينهم وصاروا كلهم يجتمعون في غرفة واحدة من أول الدوام إلى نهايته. فرع الوزارة كان تحت ضغط شديد بسبب كثرة الطلبات بتغيير المدرسة وضيق الوقت، وجاءت اتصالات من المعلمات يقولون إن الفصول في المدرسة فيها أصوات وكأن يوم دراسي عادي مع إن كل الطالبات غائبات. وإحنا خارجين من فرع الوزارة في نهاية الدوام لقينا أعداد كبيرة من الآباء والأمهات يطالبون بإنقاذ بناتهم، ويشتكي بعضهم بأن بناتهم جاتهم حالات صرع وتشنج مستمرة. واحد من الآباء قام يقول ما راح ننتظر إلين يموتون بناتنا، وكمان ما راح نخلي بناتنا في البيت بدون دراسة، لازم تشوفوا لنا حل أنتم المسؤولون. على الفور تم رفع برقية عاجلة للوزير، وصدر أمر بنقل البنات فوراً لأقرب مدرسة والعمل على توفير مبنى بديل خلال شهر كحد أقصى، وتم إبلاغ أولياء الأمور بالقرار، وبعدها تم إغلاق المدرسة نهائياً.
ومع إن تقرير اللجان اللي باشرت وحضرت المدرسة ودرست المشكلة من كل الجوانب أكدت إن اللي صار هي هستيريا جماعية، وهو مصطلح علمي ينطبق على حادثة مدرسة الشلايل. إلا إن أهل الشلايل عندهم الخبر الأكيد ويحكون الكثير من القصص عن علاقة الجن بقريتهم والثعابين السوداء الضخمة اللي يشوفونها كل سنة تحت شلالات الموية. قصتنا الثانية انتهت، إن شاء الله عجبتكم. تابعوا معانا القصة الأخيرة المثيرة بعد قليل. في عام 2002 حدث أكبر حادث لحريق في مدرسة بنات في السعودية، راح ضحيته 15 طالبة أغلبهم سعوديات أعمارهم بين 13 و 15 سنة، وإصابة أكثر من 50 حالة. القصة حدثت في مكة بحي الهنداوية بالمدرسة المتوسطة للبنات رقم 31. تروي أحد الطالبات الناجيات القصة، تقول مبنى المدرسة كان قديم جدا وفي حي شعبي، وكانت وسائل السلامة محدودة بل شبه معدومة. عدد الطالبات في المدرسة كان كبير جدا، حوالي 900 طالبة، بالإضافة إلى أكثر من 50 معلمة وموظفة، كلهم في هذا المبنى المتهالك. الشبابيك كانت مغلقة من الخارج بسياجات حديدية، لم يكن في المدرسة إلا مخرج طوارئ واحد صغير جدا وأبوابه مغلقة. المبنى كان عبارة عن قنبلة موقوتة جاهزة للانفجار. الكثير من الشكاوي والملاحظات تم رفعها من المدرسة إلى رئاسة تعليم البنات، لكن للأسف لم يتم حل المشكلة. تقول الطالبة الناجية في أحد الأيام العادية بالمدرسة وفي تمام الساعة 8 صباحاً ارتفعت الأصوات داخل المدرسة من البنات لوجود دخان في الأدوار العلوية للمدرسة، وخرجت بعض الطالبات من الفصول مع أن لا يوجد جرس إنذار ولا توجيه من إدارة المدرسة. بدأت الفوضى تزيد، وحاولت بعض المشرفات تهدئة الطالبات وطلبوا منهم الرجوع للفصول. النيران اشتدت والدخان انتشر بشكل كبير، وخرجوا كل الطالبات برا الفصول. المديرة اتصلت وقتها بالدفاع المدني، والمشرفات قالوا لنا لا تخافون، هذا حريق بسيط بس التماس كهربائي، والدفاع المدني في الطريق. دقائق والدخان الأسود صار مثل الغيمة الكبيرة، ونزلوا البنات من الأدوار العلوية يتدافعون من الدرج، يحاولون الخروج من المدرسة اللي كانت مغلقة. المديرة والمشرفات اتصلوا على حارس المدرسة عشان يفتح البوابة، لكنه قفل الباب بالمفتاح وطلع برا يتفرج على الحريق. الدفاع المدني وصلوا معاهم هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. الهيئة كانت تتواصل مع المديرة داخل المدرسة وتطلب منها تنظيم الطالبات للخروج وتؤكد ضرورة التزامهم بلبس العباءات. المديرة كانت تترجى فتح الأبواب بسرعة لأن الوضع في الداخل كارثي، لكن للأسف حتى الدفاع المدني كان يطفي من الخارج فقط ولم يسمح له بالدخول للمدرسة. الهيئة كانت تنسق لخروج منظم للطالبات، وطلبت من إدارة المدرسة الاتصال بأولياء أمور الطالبات عشان يستلمون بناتهم وما يقعدون بالشارع. كانت الإجراءات بطيئة والبنات تختنق في الداخل. البنات كانوا متكدسات عند البوابة يحاولون الخروج، لكن البوابات مغلقة. طلعوا بعضهم للأدوار العليا يصرخون من الشبابيك اللي كانت كمان مغلقة بسياجات حديدية. الناس في الشارع مفجوعة وما هم قادرين يسوون شيء إلا مطالبة السلطات بسرعة الإنقاذ. وصلت دوريات الشرطة بقيادة العقيد محمد الحارثي للموقع، وبدأت بعض البنات بتكسير الشبابيك والقفز من الأدوار العليا، وفوراً أمر العقيد بابتعاد الهيئة عن البوابات والسماح للدفاع المدني باقتحام المدرسة. وفعلاً كسروا أبواب المدرسة وأخرجوا البنات، ودخل فريق الإطفاء. صار تدافع مرعب للبنات وتكدس أدى للاختناق. أولياء الأمور كانوا يساعدون فريق الإنقاذ والكل كان في حالة استنفار. جاءت سيارات الإسعاف ونقلت الضحايا والمصابات للمستشفى. توفي 15 طالبة وأصيب أكثر من 50 طالبة ومعلمة بحالات اختناق. الحادثة وقتها أثارت الرأي العام، وأمر الأمير عبد المجيد بن عبد العزيز بتشكيل لجنة خاصة من الوزارة والشرطة والدفاع المدني وهيئة الأمر بالمعروف للتحقيق في أسباب الحادث، رغم أن وزارة الداخلية وقتها صرحت بأن الهيئة لم تكن سبب في تأخير إنقاذ الطالبات. إلا أن وقتها صبت الناس غضبها على هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، وحملوها المسؤولية الأكبر في الكارثة، لأن أغلب روايات أولياء الأمور والطالبات
كانت تؤكد أن الهيئة منعت خروج البنات ودخول رجال الإطفاء للمدرسة إلا بالضوابط الشرعية. وقتها صدر أمر من الملك فهد بن عبد العزيز بإعفاء الرئيس العام لتعليم البنات، وتم إلغاء الرئاسة العامة لتعليم البنات ودمجها مع وزارة التعليم، مع تشديد الإجراءات الاحترازية ووسائل السلامة في جميع المدارس وخصوصاً المستأجرة. وتم التشديد على هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. حادثة مدرسة مكة كانت مروعة وراح ضحيتها عدد من الطالبات، وكانت نقطة تحول رئيسية في تغيير وتطوير إجراءات السلامة بكل مدارس المملكة. انتهت قصصنا لهذا اليوم، نتمنى أنها نالت إعجابكم. لا تنسون دعمنا بالاشتراك واللايك عشان يوصلكم كل جديد. مع السلامة.